صباح الخير حبايبي، صباح الأمل، صباح التفاؤل. حبايبي، مثل ما تشوفون أنا اليوم بعيدة عن المطبخ والطبخ، أني دا أشرب القهوة، دا أشاركها وياكم. ومن دا أشرب يعني القهوة قلت ليش لا أفتح فيديو وأخذ رأيكم في الموضوع. حبايبي، أنا من خلال يعني بحثي بالإنترنت وأتفرج لقيت وايد يحملون بشركة DXN. هاي الشركة عندها منتوجات غذائية ومنتوجات تفيد المرأة، البشرة، الأطفال، تفيد ربات البيت وتفيد كل الأعمار، يعني نساء أو رجال أو أطفال. وبصراحة كل تحمد بيها. فأني قلت يعني أشارك هذا الفيديو وياكم، اللي عنده معلومة يكتب لنا يعني أي منتج جرب وشنو فائدة هاي المنتوجات وهي فعلا تستحق التجربة. بصراحة أني سألت أكثر من واحد وقالوا لي جيدة. اليوم أني راح وصيت من الشركة وراح توصل لي إن شاء الله البضاعة، ومن توصل البضاعة راح أعرضها قدامكم وأشوفكم شنو استخداماتها واستعمالاتها. فحبايبي انتظروا اليوم فيديو راح أنزله لكم بعد هذا الفيديو، ما هي المنتجات اللي أنا طلبتها وشنو فائدتها. وأحب أي بنية المتابعة اللي مجربة هاي المنتوجات أرجو أن تكتب لي حبايبي وقولوا لي هم أنتم مثلي تحبون القهوة لو تفضلون الشاي. صباحكم عسل حبايبي.